السلام عليكم. دونك كما قلنا هذا هو اخر فيديو. في الفيديو اللي قبل كنا قلنا هذا هو اخر الفيديو بالنسبه للكارديولوجي. دونك اللي مازال ما شاف الفيديو 1 الفيديو 2، الفيديو 1 درنا فيه لاناتومي ومهم تشوفوا واخا هي لاناتومي، حيت قلت فيه ديزانفورماسيون ما تلقاهمش وصعيب باش تلقاهم في شي قنت اخر. الفيديو الثاني درنا فيه ميكانيزم ميكانيك، شرحته حتى هو مزيان، سير شوفوا باش يفهم، باش يسهل عليك الفهم في هذا الفيديو هذا حتى. دونك ميكانيزم نيرفو، نبداو على بركة الله. قلنا بان القلب باش يدير اون اكتيفيتي ميكانيك خصو اون اكتيفيتي الكتريك دو كور، يعني خصو طاقه، وديك الطاقه بتجي من الماكله بطبيعه الحال. ديك الماكله تستخدمها سميتو لو سيستيم نيرفو، تستخدمها بزاف الحوايج باش اونجوندي لك هذيك لاكتيفيتي ميكانيك. المهم قبل ما يكون عندك قلنا اكتيفيتي الكتريك هو اللي خص باش الكور يخدم. دونك ليتود دو لوتوماتيزم كاردياك. بريف، عندي سيدي القلب، دونك فيه دي نير وفيه شي خلايا عصبيه تسمحوا انه يدير لك كونتراكسيون ريلاشمون، انه يزيد في الفريكونس كاردياك، ينقص اكسيتيرا. المهم كاين اول واحد اللي هو الرئيسي بزاف هو لو نو سينيزال. نو سينيزال تابعوا لو نو سيبتال، تقدر هذا عنده سميه اخرى، لي فيسوديوس، نعم، ريزو دو بيركينج. مزيان، ريزو دو بيركينج. تري بيان، دونك هادو مرتبطين مع بعضياتهم. شي تعطي لشي البوتونسيال داكسيون، يعني تعطيه الانرجي الكتريك. دونك فاش ينقابض، فاش تيخدم ليا هادشي، راه دابا نشوفو الخاصيات ديال هاد الانسولين، راه تيخدم ليا الكور، تيدير ريلاشمون، سيستول دياستول اكسيتيرا. بروبريتي دي سيلول نودال، يعني هاد لو سينوزال تتكون كاينه مجموعه ديال لي نو تتسمى لي سيلول نودال. هاد لي سيلول هادو عندهم واحد الخاصيه انهم رابيد، يعني دغيا يديروا كونتراكسيون 100 كونتراكسيون بار مينوت، يعني بار مينوت 100 كونتراكسيون راه بزاف. Les cellules du nœud sinusal ayant la fréquence de contraction le plus élevée, très bien, sont excitatrices. علاش excitatrices؟ فاش تينقبضوهما تيصيفطوا، يعني محفزه، تصيفط داك الانقباض ديال كاع الخلايا اللي كاين في القلب. C'est-à-dire capable de dépolariser les cellules myocardiques striées avec lesquelles elles sont en contact. كاع les cellules متصله معها تصيفط ليها. Et donc de faire se contracter، عليها القلب تينقبض كامل. Très bien. كما تنشوفوا هنايا les cellules sont auto-excitables et auto-rythmiques. نقصد auto-excitable يعني داكشي اوتوماتيك من عند الله تتخدم مع مرة سبونطانيمون، ما محتاجه حتى لشي حاجه تخدمها، تخدمها هكاك اوتو اكس من عند راسها، انطلاقا من راسها، اوتو ريتميتيك قاده براسها، يعني داكشي ريتميك خدامه. c'est-à-dire qu'ils sont capables de se dépolariser et se repolariser spontanément et rythmiquement. انطلاقا من راسها تحكم هي في راسها. ces dépolarisations phénomène électrique à potentiel d'action nodaux. Alors, une dépolarisation, c'est-à-dire une contraction. Alors, phénomène mécanique, une contraction. Au relâchement, le potentiel d'action, une repolarisation, qui provoque la contraction des cellules, phénomène mécanique. Très bien, ماشي شي حاجة صعيبة. واحد الحاجة أنا جديدة عليكم، ولكن غادي نفهموها ساهلة بزاف، تعطي لي زعما مي ساهلة. كما قلت لكم عندي لو نو سينوزال، نو سيبتال، فيسودويس، لي فيسو دو بيركينج. المهم شي تعطي لشي كيما تشوفوا، شي تعطي داكشي الكتريك، فيسودويس بونش غوش تاع، المهم هذا بونش غوش هذا بونش دوات. المهم كل وحده دارت واحد العمل تعطيني واحد لوند تيتسمى هذا كارديوغرام، باش يخرج في داك ديال القلب، التخطيط القلبي. كاينه لوند بي وكاينه هي اوند بي كومبلكس كي ار اس كيو ار اس وكاين تي. Donc, on peut تميز correspond à la dépolarisation des oreilles. يعني علاش بحال قلتي النو سينوزال كاين، يعني حيت كاينه في لي دونك dépolarisation des oreilles، يعني لي زوري تيديروا كونتراكسيون، يعني تسمى اون بي. وهذا الدور ديالها لو كومبلكس كي ار اس، ها هو كيو ار اس، دا كاملو كيو ار اس، ها هو dépolarisation du ventricule، يعني لي فونتريكول تيديروا une contraction. مزيان.
et masque la repolarisation des oreilles. تتبان شادي la repolarisation ديالو. Onde T, يعني الخرانية, correspond à la repolarisation du ventricule. يعني les ventricules تنو repolarisation يعني ما بقاش يتكونتراكتاو تيديرو ان ريلاشمون تيرتاحيو. هادشي علاش سميتها لقيتها نازلة هنا. دونك اون تي كيو ار اس اي بي. هاد الطابلو اللي تسمى كونديكسيون اون ريكولو فونتريكولير، يعني بحال قلتي باش يوصل خصني واحد شويه الوقت باش يوصل داك الضوء لهنايا النو سيبتال. دونك علاه كاين هاد الخط هاد البلاطو هاكا وتا هنايا. تخي بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا ماشي شحال صعيب. دونك كيما قلنا لو كومبلكس P, QRS et T. Donc, les influents jaunes en nœud sinusal se propagent dans les oreillettes. Les influents, donc chez le nœud sinusal, ils propagent dans les oreillettes, parce qu'ils ont contraction en nœud sinusal. Soit chez l'os, le aïe, onde P. Ah ouais, donc, باش يوصل soit شوية الوقت باش يوصل النœud sinusal وهذاك اللي قلنا le complexe هنايا ديالنا QRS يعني contraction ديال les oreillettes ديال لي زوري ديال لي فونتريكول. المهم هادي شيما تتلخص هذاك الشيء اللي قلت لكم. انتم شوفوا وقفوها باش تفهموا مزيان. ندوزو لحاجه اخرى اللي حاجه هي مهمه خصك ترد معايا البال، يعني واحد الحاجه اخرى تتحكم في الكور باش تقادو. كاين لو كونترول باغ روتور فينو، يعني كونترول انترانسيك ما عنده حتى شي اهميه، يعني فاش يعاود يرجع الدم لسميتو داكشي ديال لي فينومين البريسيون راه قريناهم شفناهم قبل في الفيديو ديال الميكانيزم ميكانيك. خاصنا حنا نشوفو داكشي نيرفو. غندوزو الكونترول نيرفو اي هرمونال. هرمونال ماشي حاجه مهمه ولكن لي نيرفو اللي المهم كونترول اكسترانسيك. قلع عليه اكسترانسيك، ما تخلطوش مع انترانسيك هو الغوتور فينو هو البريسيون. مزيان تتكون جوج، عندي الكونترول نيرفو et le contrôle hormonal كما قلنا. نشوفو contrôle nerveux. Contrôle nerveux se fait par le système nerveux autonome ou la végétatif ou la neurodigénéseuse. فيه المهم اهم حاجه فيه جوج ديال لي سيستيم انتاغونيست يعني تيخدموا معاكسين، واحد تيطلع واحد تينزل، واحد تينزل واحد تيطلع. المهم كاين السيستيم الاول اللي هو السامباتيك، تتسمى سامباتيك ولا اورتوسامباتيك. عقلوا عليه سامباتيك ولا اورتو سامباتيك. اللي تيشوف اورتو سامباتيك وتيتلف راه هو سامباتيك. ها جوج سميات. كاين لو سيستيم باراسامباتيك، عقلوا عليه لو باراسامباتيك. هادو راه مهمين في هاد الكور هذا، رئيسيين كاع لي بروف وكاع لي سميتو تيركزوا عليهم. لا هما الكارديولوجي. لو كونترول هرمونال سميتو كما تنعرفوها كاملين هو الادرينالين. الادرينالين سي هرمون المهم تيخدم لك نعم سيدي في القلب تاع قتله. هرمون sécrété par la médulus surrénale واحد الجلاند اندوكرين. مزيان كاين اللي يقول لك الادرينالين تيفرزو الدماغ، لا تفرزو الميدولوس سورينال. كاين واحد النوع اخر ما نعرفوه بلا ما نزرب عليكم غنعرفوه ان شاء الله. نبداو بلو مود داكسيون اللي هو السامباتيك الاول. هذا اش يدير لي هذا السيستيم هذا؟ يعني واحد لاكسيون كارديو اكسيليراتور، يعني تيزيد السرعه. ما نعرفوش ايفاش يزيد بالضبط. مود داكسيون ديالو شنو؟ لي فيبر سامباتيك ليبير ان نوروترانسميتور لا نورادرينالين. تسمى شنو نوروترانسميتور؟ هو واحد بحال قلت واحد الميساجي تيليبيريوه لي نورون بحال الدوبامين هرمون السعاده ولا مع الحب، بحال بزاف ديال لي سميتو تيليبيروهم دي نورون تيسمو دي نوروترانسميتور. هذا نورادرينالين ان نوروترانسميتور. l'adrénaline ماشي نوروترانسميتور سي une hormone. المهم قولوا عليها لا نورادرينالين نوروترانسميتور à proximité des cellules du nœud sinusal. بحال شفنا les cellules du nœud sinusal qui augmente la fréquence de dipolarisation. تي augmente بالخضر تي augmente la fréquence de dipolarisation. المهم فاش augmente la fréquence de dipolarisation تينقص لك من البوتنسيال ديال سميتو تسمى بوتنسيال بري بوتنسيال، يعني بري بوتنسيال تينقص. ها هو كان هنا شوف ردو هنا يعني تيزيدو الديبولاسيون نقص لك من البري بوتنسيال قبل ما يرتفع البوتنسيال. دونك نقصو ها انت شوف. دونك ديلي اكسيليراسيون دو لا فريكونس ادريا داكشي طلع
شوفوا هنا التالين تيطلع فاش كان في الحالة العادية فاش ستيمولينا السمباتيك دغيا طلع ليا نقص ليا من هذا ودغيا طلع. المهم نتمنى تكونوا فهمتوها، هادشي حاجة صعيبة. نكملو. دونك كما قلنا بان هذاك السمباتيك راه كارديو اكسيليراتور. شو معايا في الشيما. المهم يعني قلنا تيطلع تي اكسيليري في كلشي بالضبط. فاش بي اكسيليري يعني شوفوا معايا لي كونسيكونس. تبعوا معايا السوري ديما. اوغمونطاسيون دو لا فورس دو كونتراكسيون، يعني القوه ديال الانقباض ديال القلب تيزيدها تيكبرها. ديال كذلك ريتم كاردياك. فازو كونستركسيون. Accélération de la conduction du sang dans les faisceaux. Augmentation de l'excitabilité. L'excitabilité. يعني القلب تيولي دغيا السيلول قلنا الدنوسينوزال تيبقاو تصيفطوا دي زانفلو نيرفو، تيبقى دونك القلب تيبقى تيضرب مجهد. ولكن كيفاش؟ شكون اللي تيدير هاد الشيء؟ هذاك مسخوط ديال النورادرينالين. شوفوا معايا بالصفر هنا. شوفوا معايا اول حاجه ستيمولاسيون سامباتيك. نمشيو هكا ايتاب باغ ايتاب. Activation du neurone post-ganglionnaire par l'acétylcholine. يعني كاين اللي هنا تيتخربقوا بزاف لي زيتيديون فهادي تيقول لكم على الاسيتيلكولين وتيجي لا نورادرينالين. دابا نشرح لكم كيفاش. ليبيراسيون ديال لادرينالين اي دو لا نورادرينالين. هاد لا نورادرينالين تيأثروا ولا تيأجيو على اش؟ على لي ريسبتور بيتا 1 اي الفا اللي كاينين في لو كور. وهاد بيتا 1 مختصه في كونتراكسيون في الديبولار، يعني كونتراكسيون ديال لو كور في اوغمونطاسيون ديال كلشي. هادشي هذا باش مختصه بيتا 1. شوفوا معايا لا موال يعني خلادمي تصيفط لاسيتيلكولين. تصيفطو لاش لا ميديولوسيرينال حيت قلنا هرمون. هادي راه لادرينالين قلنا هرمون تتفرزو ميديولوسيرينال المهم تصيفط لها اسيتيلكولين ديريكت اجي عليها. ولكن بالنسبه لو كور ما تيمشيش لا نورادرينالين ديريكت. لاسيتيلكولين تي اجي قلنا على واحد النورون تيتسمى بوست غونغليونير. عليها هنا تي اجي عليه هو الاول هو غونغليون سامباتيك حيت هذا سامباتيك بهذا الحال وتيفرز لينا نورادرينالين. مزيان. لا نورادرينالين تمشي تاجي قلنا في السيركولاسيون سونغان بطبيعة الحال الفا وفي لو كور على بيتا. مزيان. دونك ردو البال. Sympathique تي اجي بلا نورادرينالين بلا ادرينالين. لا نورادرينالين c'est un neurotransmetteur, l'adrénaline c'est une hormone. وبطبيعة الحال السامباتيك راه كارديو اكسيليراتور تيزيد في كلشي. تيزيد. اما بالنسبة للاخر اللي غنشوفوه الباراسامباتيك هذاك تينقص مسكين تيدير العكس ديال هادشي. هذا تيزيد هذاك تينقص. تيختلفوا غير في لي نوروترانسميتور. هذا قلنا تيفرز لا نورادرينالين هذاك تي اجي بلا ستيلكولين بوحدو في كلشي هنايا وفي هنا تيفرز لا ستيلكولين. اما هذا كاين لا نورادرينالين. دو الاختلاف الوحيد. تري بيان. دابا درنا الباراسامباتيك درنا باردون السامباتيك دابا ندوزو للباراسامباتيك. المهم نفس الطريقه نفس السومير غنتبعو اللي شفنا في السامباتيك غنشوفوه دابا في الباراسامباتيك. قلنا اكسيون دابا اي مود داكسيون دي سيستيم باراسامباتيك. دونك شنو هو الدور ديالو؟ هو لاكسيون ديالو. لاكسيون كما في لو تيتر هي انه كارديو موديراتور و لو مود داكسيون ديالو ها هو هذاك السامباتيك كارديو اكسيليراتور هذا موديراتور. مزيان. قلنا لي فيبر parasympathique libère un neurotransmetteur, l'acétylcholine. Donc, on a l'acétylcholine qui se libère. أما في sympathique, فتتليبيري لنا اش؟ تتليبيري ليا لا نورادرينالين. عقلو مزيان. في السامباتيك لا نورادرينالين. أما في الباراسامباتيك تتليبيري l'acétylcholine. مزيان. à proximité bien sûr du cellule de neurosinusale يعني في القلب في الغيط الدروات كي رالونتي. شنو الدور ديال هاد l'acétylcholine؟ تي رالونتي ليا اش؟ تي رالونتي لا فريكونس دو روبو ولا تنسميوه بري بوتونسييل. يعني رالونتي فاش يترالونتي ليا البوتونسييل دو روبو راه سبونطانيمون تترالونتي ليا لا فريكونس دو ديبولاريزاسيون تنقص حتى هي. مزيان. هانتوما شوفوا معايا في الشيما هنايا.
شوفوا معايا هاد الكورب اللي بالكحل، شوفوا معايا كي كانت نقولوا لو سو هنايا قليل. اما شوفوا معايا بالليموني فاش نديرو ستيمولاسيون باراسامباتيك، شوفوا البري بوتونسييل، يعني عوض ما يولي هنا دغيا دار تيبولاريزون تزاد هكا، يعني نقصات. عوض ما دير ليا بسرعه هنا التيبولاريزون نقصات، يعني تيكبر ليا في البوتونسييل دو غوبو، يعني بينقص ليا في هذا في التيبولاريزون بتنقص. مزيان دوك هادشي مفهوم. نشوفوا دابا القضيه كيفاش طرا. stimulation parasympathique. المهم قلنا activation du neurone post-ganglionnaire par l'acétylcholine. يعني هو لو ganglion post-ganglionnaire هو activé par l'acétylcholine اللي تفرزت par سميتو du neurotransmetteur du neurone pardon. هذا هو النيوروترانسميتر acétylcholine. المهم ganglion parasympathique activation فاش تاكتيفي هذا تيصيفط لي بار ان نيوروترانسميتر اخر لاسيتيلكولين. وفين تتفرز هاد لاسيتيلكولين تفرز او نيفو دي كور او نيفو دو فيسو سانغين. مزيان يعني في لا سيركيلاسيون سانغين. تري بيان. شنو هما التاثيرات ديال هاد لاسيتيلكولين؟ هي ليبيراسيون داسيتيلكولين، اكسيون سور لي ريسبتور مسكارينيك تيتسماو M2. شفنا بيتا 1 و الفا 1 في السامباتيك باراسامباتيك، كاينه M2 تسماو مسكارينيك، الاخرين ادرينيرجيك. تري بيان. شنو هما لي كونسيكونس؟ اش بيطرا للقلب وفي لا سيركولاسيون سانغين؟ اش بيطرا فيها؟ diminution de la fréquence de contraction, diminution de la force de contraction, ralentissement de la conduction du sang, diminution de l'excitabilité. يعني كل شيء يديمينير وهادشي كامل تيتسمى كارديو موديراتور. يعني باردون انايا على خطا، الباراسامباتيك راه سي ان سيستيم كارديو موديراتور. مزيان يعني تينقص لي تيغالونتي شي حاجه تزاد ولا طلعت على المستوى ديالو. تري بيان. دونك السامباتيك والباراسامباتيك تيخدموا معاكسين. الا قلتي هذاك تيطلع هذاك تينزل، هذاك تينزل تاني هذا تينزل الاخر تيطلع، يعني اونتاغونيست. مزيان. وصلنا لاخر ديابو في الكور اللي هي هادي، واللي فيها تلخيص نتاع كاع هاد لي سيستيم نيرفو فيجيتاتيف، يعني كيفاش كيخدم لا السامباتيك ولا الباراسامباتيك. غير غيتزادوا واحد جوج حوايج جداد. تري بيان. كيما تعرفوا خصكم تعقلوا على لي موكلي بزاف، لانهم في الكي سي ام تيتلفوا حتى في لي زيكزيرسيس بروبليماتيك تيتلفوا شي شويه. المهم هاد لي موكلي هما ريغولاسيون نيرفوز، عقلوا عليها. كاينين دي نيوروترانسميتور، يعني مواد تيفرزوهم دي نورون. كاينه لا نورادرينالين ولا سيتيلكولين. لا نورادرينالين عند السامباتيك ولا سيتيلكولين عند الباراسامباتيك. تري بيان. ريغولاسيون هرمونال، راه الادرينالين عقلوا ديما بان الادرينالين سي اون هرمون ماشي نورو ترانسميتور، غير حيت تتبع مع لا نورادرينالين، ولكن هذه هي اللي نورو ترانسميتور. تري بيان. المهم جوج حوايج اللي جداد هما، شوفوا معايا دابا كيفاش غيخدم السامباتيك والباراسامباتيك. جوج حوايج جداد كما قلت. كاين لو نير دو ايرينغ ولا مارتيرانغ، نير دو سيون. هادو بجوجهم تيلعبوا واحد الدور مهم. ولكن كيفاش كيخدموا؟ شكون تيخدموهم دي باو ريسبتور سينيزو. يعني هاد لي باو ريسبتور تيكونوا فوق تيكونوا في لا روت وفي الفيس سونغين، في لا باروا ديالهم. هاد الباو ريسبتور شنو الدور ديالهم؟ الدور ديالهم هما لا ريغولاسيون دو لا بريسيون سونغين. تعرفوا واش لا بريسيون واش تزادت ولا نقصت. Donc, on sont des récepteurs. Les barorécepteurs, ce sont des récepteurs insérés dans la paroi des faisceaux sanguins, sensibles à la pression. Très bien. لا طلعت ولا نزلت، المهم على حساب سواء نزلت سواء طلعت، المهم تيمشيو هما نير دو سيون نير دو ايرين، تيمشيو للبلب راشيديان. البلب راشيديان اش فيها؟ شوف فيها سونتر بلبير باراسامباتيك كارديو موديراتور. كما قلنا الباراسامباتيك كارديو موديراتور او سونتر بلبير. منين تيجي وتيخرج ديريكت تيتسمى باغ لو نير فاغ بطبيعة الحال، ولا نير 10 عنده التسمية هادي نير فاغ و نير 10. تري بيان. تمشي لو كور تيدير الدور ديالو اللي هو كارديو موديراتور. تري بيان. ولكن تيدير الدور ديالو في القلب بافراز ديال الاسيتيلكولين. تري بيان. اما لو سونتر بلبير سامباتيك هو سونتر بلبير سامباتيك كذلك تا هو كارديو اكسيليراتور، يعني تيزيد في
كلشي كما شفنا شويه هذا. ولكن هو ملي تيدوز السامباتيك تيدوز من البولب سونتر بولبير و تيدوز حتى من لا موالي بينيير بالضبط الدورسال تري بيان. تيدير واحد الغونغليون كما شفنا تيفرز لنا ستيلكولين، ولكن ني سميتو تيحفز ليا انا بلا ستيلكولين تيفرز ليا لا نورادرينالين في القلب هي باش يأثر تري بيان. دونك ما تنساوش هذا سميتو تيتسمى لاك ريفلكس، يعني لا ريغولاسيون ديال لو كور كامله. دونك عقلوا على الباغ ريسيبتور، نحط لكم داكشي ديالهم هنايا الدور ديالهم، وحفظوا عقلوا عليه. عقلوا على نير دو سيون نير دو ايرين و نير فاغ و نير ديس تري بيان. عقلوا عليهم هادو ضروريين. نتمنى تكونوا فهمتوا. الى اللقاء في كورة اخر في فيديو اخر ان شاء الله.